اخرى على الاتصال. واظن بانه اذا جيت ندير تحليل ديال المباراه، هي ما نفسر اي تفسير، كتبقى في اخر المطاف هي النتيجه. النتيجة حنا نزلنا، نقدر نقول بانه كانت هناك تغييرات في الشوط الثاني، خصوصا كنا تقريبا لعبنا نفس الميدان، كانت هناك هجومات مرتبطة بفريق خصم، يمكن ما حالفناش الحظ او مازال ما عندناش الفعالية في الهجوم اللي خصها تكون، وهذا راجع لعدة اسباب. اظن بان العدد ديال الاصابات من طار كثير بزاف، ملي كتشوف بانه لاعبين مؤثرين ونجيب الاثر في النتيجه، بحال امير الكاس، بحال اللاعب الدولي طوبولي اللي يلاه جبناه وتصاب لينا اصابه ليها كسر ديال حمادة العشير، وهادو كلهم كيشكلوا قوة هجومية. اظن بانه كانت فعلا تاثر علينا النقص، ولكن كما قلت نقدر نقول بانه يعني ما غنلومش اللاعبين بصفة عامة، لانه الدور واجب عطاو اللي عطاو، ولكن فوق الطاقات كانت كيكون عندك نواقص كثيرة من الحجم صعب، خصوصا وانه الفريق خاصة كنعرفوا عنده لاعبين في الهجوم اللي يقدر في اي لحظة من اللحظات يباغتك. حنا شفنا المباريات اللي قاموا بها يعني وحلناها، ولكن كنا بغينا نرضيو مع الجمهور ديالنا، نرضيو نفوسنا ونرضيو اللاعبين، لانه باش نخرجوا من ديك واحد الدوامة اللي دزنا فيها، ولكن طارت فما بقاش عندنا حق في القضاء. ولكن اللي زاد كمل واقولها بشده هو التحكيم. حنا الفريق ديالنا البركان كنعرفوا التكوين ديالو شكون، التكوين ديالو، ولكن حنا كنتعرضوا اكثر يعني لهاد الاخطاء اللي بحال تكون قاتله. واخا انا مشيت تكلمت معاه يعني بصدر رحب، ولكن هكا قلت لي في الوجه، ما كنقولش دابا غير الصحافة، قلت لي في الوجه انك حرام عليك المجهود اللي قاموا به اللاعبين وهذا، وفي الاخر يعني ضربه. اظن بانها كانت بالنسبة لي شافها غير هو، شافها غير هو. واظن بانه اذا كان اليوم ما كنقولوش بانه نقلوا من القيمة ديال الفريق، لانه فريق فعلا بين سي سمير بانه فريق اصبح يعني من الفرق اللي خصك تحتاط منها، تقدر تغفلك كما غفلونا اليوم. ولكن كانت هناك يد اللي ساعد هو الحكم. انا كنقولها من هذا المنبر، واظن بانه ما فيهاش عيب. خصنا الا كنا كنديروا تقييم ديال انفسنا ونقولوا بانه حنا، وانا قلتها بانه on a péché sur le plan offensif، يعني خطأنا من ناحية التهديف. الا كنا سجلنا هدف او اثنين كنا نكونوا يعني في مأمن، حتى لو كانت هناك خطأ وكان هناك يعني ردة فعل ديال الفريق الخصم نكونوا مأمن. ولكن اليوم تيظهر لي بانه الفريق بنى عمليات كلشي وصلنا، ولكن ما كانش هناك فعالية. هذه صحيح العبارة، باش ما نكررش داكشي اللي عاود قلت. الحكم كان له دور في انتصار شباب خنيفرة.